هو استاذ عبد الرحمن المرشد اعطاني اياه، تحياتي له. يقول لي يوسف عمر الله يرحمه قبل الله يرحمه. يخاف من الطائره. مثلك فد واحد. سوي له شختوره. فاجته يعني لازم يسافر، يخاف من الطائره، رهاب مثل العدي انا هم بشرك. خوف عنده من الطيران هذا. رعب. فيوسف عمر قاعد هيك، قاعد ويرجف. جاء الكابتن، قالوا له فنان كبير يوسف عمر بالطائرة وكذا. فجاء الكابتن نفسه قاعد يمه، قال له: مرحبا استاذ. قال له هذا 100 هذا. قال له: استاذ، ايه يعني امن واسطه للنقل هي الطائره. قال: ايه بابا يعرف، ايش تشتغل؟ قال: انا الكابتن. قال له: كابتن رياضي؟ قال له: لا، انا كابتن مال طائره. قال: هاي الطائرة مالتنا لو غيرها؟ قال له: اي بابا هاي الطائره، إيه. قال له: إن شو مخلي مكانك؟ قال له: مخلي المساعد. قال له: هو انا بيك ما مأمن النوم.